يعني هذا الاجتماع عشان نحكي بالنسبة لطرابلس والمشاريع اللي عم تشتغلوها. المشاريع اللي إن شاء الله لطرابلس إن شاء الله تلحقوا علي على مشاريع. فبتمنى إنه تبلشوا. بدأنا العمل على موضوع الهبة المخصصة للمناطق المتضررة، ال20 مليون. من ضمن هذه المشاريع هي معددة، مشاريع إنمائية، هي مشاريع تهتم بالشباب، هي مشاريع تربوية، هي مشاريع بتسد ثغرات حيوية أساسية. من ضمن هذه المشاريع تأهيل داخلي ل1000 وحدة سكنية داخل باب التبانة. عيون الشيخ. ال1000 وحدة سكنية هول اللي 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 يمكن أكثر شيء بحاجة. طبعا يمكن أنا برأيي إنه إذا فينا نعمل 1500 2000. نحن حسب توجيهك نعمل دراسة زيادة هيدي الوحدات السكنية لنقدر نطال أكبر قدر من الناس. لا لا، ما بدي دراسة. لا لا، حنزيدها. كم يبغي؟ بدي تشتغلوهم خلص، يعني زيدوهم. حنزيدهم. يلا عمرو ما حدا يورث.